كمان عقيد. يلا يلا. اهلين اهلين عمي جابر، تفضل تحلاي، تفضل. خير ان شاء الله. اجاني غلام. ان شاء الله الف. سميته صياح، صرت هلا رايح انا ابو صياح، ما عرفت نصري. تكرم عينك. السلام عليكم. السلام. ابو نوري. علي علي جابر. علي بالعقيد شاهي. شرف شرف. يلا يلا. علي بالمعلم جابر. شرف ارتاح. خير، شايفك مو على بعضك. بدي اسألك سؤال عقيد. نور. عقيد انت ليه بدك تجوز اختي؟ ايه معلمي، وهذا حساب ابو سعيد الديراني، كانوا 7 ذهبات ومجيديين، قطعنا 3، بقوا 4 ذهبات ومجيديين، مزبوط هيك معلمي؟ والله ما بعرف. روح خالي ظبط حساباتك على مهلك، أنا ما عم بقدر أحسب. الله يهدي بالك ويطمنك على المعلم وضاح ويرجع لك إياه سالم غانم، آمين يا رب العالمين. إن شاء الله إن شاء الله. تأمرني شي معلمي؟ لا خالي سلامتك. الله يسلمك. المرحوم ابو ادهم واختي عفاف كانوا مفكرين انك انت يلي ايه ايه نعم، وانا الله يسامحني ويغفر لي كنت شاكك بهالمسكينه هالحره الشريفة، ولما ضربني ابو ادهم بالشبريه فكرت انه زعلان مني كرمال حرمته. تاري الجمل بنيه والجمال بنيه، وما بينت الحقيقة لحتى انقتل هالواطي تحسين. طول عمرك كبير يا ابو فهد وراح تضل كبير. انت القعدة معك مكسب وفخر، ومصاهرتك بترفع الراس قدام الناس. نحن من بعدكم. شاهير، نحن اعطيناك اذا الله اعطاك، على سنة الله ورسوله. مبروك عليك عفاف. الله يبارك فيك يا معلم جابر، هذا شرف كبير. ومنشان هيك من بعد امرك يوم الخميس بتشرف لعنا انت والشيخ والمختار والكباريه مشان نقرا الفاتحة ونكتب الكتاب. نتشرف. يلا انا تاخرت على جواد، بالاذن منك عقيد. اذنك معك. على راسي. السلام عليكم. وعليكم السلام. بدك شيء؟ علي معلم جابر. يا رب. يلا يلا. اهلين، تقبرني، اهلا وسهلا. طول غدا شيء؟ لا تقبرني، تكه وبيخلص. يلا ساعدني شوي. لك تعالي انزلي، لك شو بكي؟ فوتي فوتي شوفي لي شو صار بينه وبين اخواته بقصة عفاف خانم. يلا. لك مالك شايفتي جاي وحاطط العقدة بين عيونه؟ ايه شو يعني رح ياكلك؟ فوتي. لك والله خايفة. تقبريني لا تخافي، انت بالاول حاكيه كلمتين حلوين وبعدين من كلمة لكلمة بيحكي لك كل شيء. يلا فوتي. لك خايفة. قولي يلا. طولي بالك فوتي. اخ يا ظهري اخ، والله انكسر ظهري يا عمو اليوم. إيه معلش تقبريني، بيت ابو خير وبيستاهلوا. ايه بس صار البيت نظيف ومثل الفلة. يسلموا ايديك تقبريني. الله يسلمك. اخ يا ميت اهلا وسهلا، شرفوا، اهلين بالمختار، تفضل. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. الله يديم عزك، ان شاء الله منزل مبارك. الله يبارك فيك، شرف، تفضل. سلامات يا محمد. يا اهلا وسهلا ابو وضاح. يا اهلا وسهلا، شرف. الف مبروك ان شاء الله. هذا كريم ولا شريف؟ يا جماعة، يا اهلا وسهلا. اهلين اهلين.